هناك بابا مفتوحا قال عنه في سفر الرؤيا: ها أنا ذا قد جعلت أمامك بابا مفتوحا، باب المراحم، باب النعمة، باب الحضن الإلهي المفتوح، باب البركات، باب العطايا، باب المعونة، باب المعونة. ربنا عايز يقولك خش في الباب ده، أنا هو باب الخراف. أيتها الخراف التي لم تعرف ما هو زمن افتقادها وما هو زمن خلاصها، اوعى تعمل زي اورشليم، لم تعرفي زمن افتقادك. النهارده المسيح بيكشف عن نفسه، بيقدم نفسه باب ليك أيها الحبيب وأيتها المباركة. هل أراك تدخل معي إلى هذا الباب وتحتمي؟ هل أراك تمسك بيدي وأمسك بيدك، ونمسك بأيدينا بعضنا البعض ونشدد بعضنا ونقول هذا هو باب الرب والصديقون يدخلون فيه؟ هل تسمع له فهو يطرق على هذا الباب ويقول ها أنا ذا واقف على الباب؟ الكثير يقولون دايما يحصر الآية دي في أننا واقف على باب قلبك. ماشي، واقف على باب قلبك فعلا، بس هو واقف على بابه هو نفسه، بيقرع الباب، لأن الباب ده قريب منك جدا، الكلمة قريبة منك جدا. مش لسه باب عايز له تمشي عشرات الكيلومترات عشان توصل له، أو باب في السماء تقول مين يطلعنا، أو باب في الأعماق مين ينزلنا. لا، الكلمة قريبة منك، في فمك، في قلبك لتعمل بها. الباب ده مش عايز ذكاء اصطناعي، ده عايز ذكاء روحي، ان انت تقول مجرد تحط ايدك على قلبك كده انت دخلت جوه الباب، فتحت الباب، لان الباب اصلا مفتوحا وينتظر من يدخله وينتظر من يحتمي فيه. انه باب الحماية من المخاطر، إنه باب الخلاص من كل شر وشبه شر، إنه باب النجاة من طوفان بحر هذا العالم الزائل.